تعال اقول لك ازاي عملنا روبوت فيه كاميرا وتقدر تتحكم فيه عن طريق الموبايل بتاعك. اول حاجه هنحتاجها وهي تعتبر اهم حاجه عندنا هي اي اس بي 32 كام. هنحتاج موتور درايفر، باتري هولدر، وكمان بطاريات ليثيوم. وطبعا هنحتاج 4 مواتير عشان حركه الروبوت. هنحتاج كمان جمبرات عشان التوصيل. بالنسبه بقى للجسم بتاع الروبوت فاحتاجنا نجيب 4 عجلات زي دول كده، وكل عجله فيهم هيكون متركب فيها قبله زي ده عشان اقدر اربط العجله في الموتور بتاعي. الشاسيه بتاع الروبوت عملنا له ديزاين على سوليد ورك، وبعد كده اتقطع شيت ميتال وترش، وده كده كان شكل الديزاين النهائي. اول حاجه بدات اعملها ان انا بدات اركب ال4 مواتير في الديزاين بتاعي بالمنظر ده كده زي ما انتم شايفين. بعد كده جبت الموتور درايفر بتاعي وركبت فيه المواتير بالمنظر ده كده. بعد كده ركبت الجامبرز بتاعه البرمجه، ودي كده اللي هتركب من الناحيه التانيه في الاي اس بي. واخر حاجه جبت الباتري هولدر وركبتها في الموتور درايف. بعد كده جبت العجل ركبته في المواتير، وده كده كان شكل الروبوت النهائي. ودلوقتي بعد ما خلصنا التوصيلات ما عادش بقى عندنا غير الكود، والكود كان وظيفته ان هو بيخلي الاي اس بي تكونكت على شبكه واي فاي، وانا بقدر بعد كده اتحكم في الروبوت والاي اس بي عن طريق شبكه الواي فاي دي. بعد كده جبت حته كرتون لزقتها في الاي اس بي عشان تعمل عازل ما بينها وبين الشاسيه بتاع الروبوت. بعد كده ركبت سلوك البرمجه بتاعه الموتور درايفر في الاي اس بي، ركبت الباور بانك كمان في الاي اس بي، وركبت البطاريات في الباتري هولد. وبكده نكون خلصنا التوصيلات، ثبت كل حاجه جوه الروبوت، وركبت السقف بتاع الروبوت، وما عادش بقى عندنا غير اننا نجرب. ده كده كان سكرين ريكورد من الموبايل، وده كده كان شكل الروبوت النهائي. لو الفيديو عجبك ما تنساش تعمل لايك وفولو، وتستنى الفيديو الجاي.